السلام عليكم، صباح الخير. كيف صبحتوا؟ ان شاء الله كويسين، ان شاء الله تمام. كيف صبحتوا؟ احلى صباح. طبعا الليله انا واليوم صحيين اخر ناس اكثر الناس في البيت، فالحمد لله يعني. قلت لي اشارك معاكم الروتين مع البنات وكده ان شاء الله، لكن بسم الله يا مادي. لا مادي لي شويه كده منزعجه من التسنين والتطعيم وشنو المهم، مرات بنسهر بالليل كده. كيف عاملين؟ ان شاء الله كويسين. فهسه يا دوب صحيت، حعمل بخور، حعمل قهوة ان شاء الله. حشارك معكم روتيني، والجمعة جمعة مباركة عليكم. كيف عاملين؟ ان شاء الله كويسين. لما الولوجين كانوا ناموا بعد ما قمنا المدرسة، قلت خلاص قلت خلاص اطلعوا يطلعوا يتمشوا كده مع المغرب كده، عرفتوا مع المغرب كده. هسه جسمي كله مكسر من المشي، طولت ما تمشيت. يعني الجو كان حلو، ما بارد شديد. الجو حلو يا مادي. كيف الجو عندكم؟ يلا يا جماعة، لايك وشير، لايك وشير واشتراك في القناة، كويس. فحشارك معكم روتين يوم الجمعة. كيف جمعتكم؟ وروني الجمعة كيف بتقضوها ان شاء الله. بس طوالي حنبدأ طبعا نظافة وطبيخ وكل الحاجات دي. عند بخور المستكة، الله شايفين الورود والقلوب، ريحة البخور والمستكة قول الله مشتاقة ومسكة، ريحة البخور والمستكة قول الله نزايم الشتاء. طبعا يا جماعة طلعنا مشينا السوق عشان نشتري لنا حاجات. في حاجات كتير لقيتها ناقصة وما حنصمد لحد بكرة وبعد بكرة، فقلت خلاص ما مشكلة نمشي نجيب لنا حاجات مهمة شديد. فمشيت الايسلاند، وده محل قريب شديد من بيتي هنا. احلى حاجة في المنطقة اللي انا فيها انه فيها يعني شوبينات كتيرة، كاووب، ايسلاند، ليديل، ازدا، فورك، تيسكو. اي حاجة تخطر على بالكم، الالدي والهوم بارجن كلهم قريبين. فهي منطقة كده يعني السنتر. فهنا عندي البهارات، الكزبرة والملح والبهارات. هضيفها للحمة. حاعمل ملح تقلية طبعا ثابت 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 انه في الويكند او يوم الجمعة بنعمل اكل بلدي، نعمل تقلية، نعمل حاجة بلدية. عندي البصلة صفرتها وحافرمها، فممكن زي ما قلت لي انه ما محتاجة افرمها، لكن انا بحب الملح تكون بصلته دايبة. ومرات بضيف لها البصلة الجاهزة اللي هي ناشفة اصلا، فعشان كده يعني بفرمها. فهاتي ده اللي اضفت البصل للحمة والصلصة وكده. يعني دي التقلية بس ناقصة الويكة. مرات بحس انه المطبخ ده شايل الزمن كله زمن كله، عشان كده على قدر الامكان بحاول يعني اخلي حاجات تكون جاهزة. اطلع اللحمة من بالليل. المهم يعني بحاول انه قدر الامكان الطبيخ ما ياخد مني الزمن كله. فدي حاجة مهمة شديد عشان الزول ما يمل ويزهج ويحس بحياته دي خلاص اتقلبت بس مطبخ هنا في بريطانيا سبحان الله، يعني زول لو داير يعمل اكل، ودي طبعا دي بتعتبر اصعب حاجه، واغلبيه الناس بيعانوا من المشكله دي. تلقوا الناس وزنهم زايد لانهم بياكلوا اكل جاهز، والاكل الجاهز يا هو اكل المطاعم وكده، فبيكون يعني ما اكل صحي دايما، اللي هو فاست فود ولا الجنك فود بيقولوا ده. فيعني ما بكون اكل صحي، ما بكون زي اكلنا ده. احنا اكلنا البلدي ده الزول مهما ياكل وزنه بزيد، لكن والله العظيم الاكل داك ما بشبع. يعني شفت سندوتش البرجر ممكن الزول ياكل 2 3 4 وبعد شويه يلقى نفسه جعان، لكن لسه يعني الاكل البلدي ده ولا الاكل اللي بينطبخ في البيت دايما يعني بيشبع. دي الميزه الحلوه فيه، يعني انه الزول ممكن ياكل وجبه يقعد شبعان كده، وجبتين 3 وجبات في اليوم خلاص. لكن هسه الانجليز بالذات اللي بيكونوا الصغار في العمر ديل، يعني في المحطة تلقي الزول شايل له الصحن بتاع المناسبات داكا ملان شيبس وما بعرف مكرونة بالصلصة. المهم يعني الأكل الجاهز بس. وتلقيهم في أي مكان بياكلوا طول اليوم بياكلوا، قدر ما ياكل ما يشبع، وزنه يزيد ويتبشتن. وحتى لو وزنه ما زاد يعني كل الأكل ده يعني ما صحي والله، ما كويس. بس يعني الزول ما يحرم نفسه من أكل البيت. وكمان برضو الأكل أكل برا مثلا يعني في الأسبوع مرة، شفته كان بالغته مرتين، لكن كل يوم ده ما كويس. لكن يعني زول لو في اليوم في الأسبوع مرة في الأسبوع مرتين كويس شديد. المهم لكن احنا طبعا بنفضل انه ما احنا قاعدين والواحدة بتقول والله انا احسن اعمل وكده وما بتكلفني حاجة،
فعشان كده يعني أغلبية السودانيين الواحد بيحب يزوج سودانية وتيجي تعيش معه في بريطانيا، عشان لأنه زي ما معروفات النسوان السودانيات طباخات ما شاء الله تبارك الله، وبيهتموا بالبيت وبالأطفال وبيهتموا بأي حاجة يعني التفاصيل دي. فعشان كده الواحد بيفضل يزوج سودانية وتيجي تعيش معه في بريطانيا. المهم يعني كده يعني الحياة بتكون حلوة. طبعا السودانية حتى لو كانت مرأة عاملة شغالة بتمشي الشغل وبتيجي تعمل الأكل، بترتب وقتها، بتحاول إنها تعمل. لكن طبعا أنا حاتكلم عن الإنجليز بس، ما عارفة باقي الناس يعني العرب وديل برضو الواحدة تقول ده واجبي أنا بعمله. باقي الناس يعني مثلا السوريين العراقيين وكده الواحدة حتى لو شغالة بتجاسف برضو زينا كده. لكن يعني الإنجليز الواحدة لو شغالة بتقول خلاص اتصرف جيبك الجاهز اعمل انت يوم انت ويوم انا، المهم بيجرسوا برضه من شغل البيت. فالانجليزيات عندهم جرسة يعني الواحدة تقول له لا نهائي ما بتحب يعني، بالذات لو واحدة شغالة يا بنت تمشي تعمل ضفورة في الكوفير تعمل شعرها تقول خلاص انا تاني ما بخش المطبخ. فعشان كده ولا لو حتى بتخش المطبخ بتقول يوم عليك ويوم علي، ما كل يوم انا حاخش، انت ما جايبني هنا عشان بس طباخة ولا عشان اشتغل لك. فبس يعني عشان كده يعني ما السودانيين بيحبوا يزوجوا سودانيين زيهم كده والثقافة والتفاهم وكده يعني بتكون الحياة اسهل. فزول دايما بيكون داير يعيش حياة ما فيها ستريس، ما فيها توتر، حياة تكون سهلة وبسيطة. لكن في النهاية طبعا كل شيء قسمه ونصيب، وزول طبعا يرضى بقسمته ونصيبه. والحياة على أي حال يا جماعة ما سهلة، الحياة دايرة صبر ودايرة تفاهم ودايرة طولة بال، يعني الحياة دي ما كده بتمشي بس عليه هوا الزول. فالزول لازم يصبر. مرات كده يعني في حاجات بتحصل بتخلي الزول يسهج ويمل ويكتئب وكده، لكن بس زي ما بقول احنا بنجاسفها كده ونحاول نعيش سعيدين مهما كانت الظروف. نحاول نعيش سعيدين وزول يرضى بواقعه، ويحاول قدر الإمكان يكون زول ناجح في حاجة إن شاء الله حتى لو كانت حاجة بسيطة. الزول ينجح في شي، لأنه عدم زول يكون بس عايش الحياة ساي وما ناجح في شي فدي مشكلة كبيرة والله العظيم. فزول يحاول يكون ناجح في حاجة، ولو سعى إن شاء الله ربنا بيوفق أكيد، يعني التوفيق بيد ربنا. والله الأيامات دي طبعا روتين البنات ملخبط شديد، فزي ما قلت لكم الجو أي حاجة اتغيرت. فهسي دي أدوب لقينا أبوها جابها من النيرسري وتيجي جاري عشان تدس في الحديقة عشان تخلعوا. جد. انت خوفتني. بابا انت عايز تخوي بابا انت؟ عايز تخوي بابا؟ بابا مين خاف؟ يخاف يزين زين هي في سوسة زين قالت زين خفت بابا يزين قال بابا. طبعا لقينا حركات دي ما بتخليها. ونحن طبعا أكتر ناس مزعجين في الحي ده كله، أكتر ناس مزعجين وأصواتنا طالعة. فأسي لما لقين تكون جاية وتقعد تكورك كده لمي بتكون فوق في البيت. بتعرف إن لقين جات تلقاها بتتلفت كده وهنا وهنا. طيب بالنسبة للغسيل طبعا أنا قبيل الصباح أول ما صحيت أول حاجة عملتها شنو؟ دورت الغسالة. شفتوا مسافة الصباح دي بس أهم حاجة بدور الغسالة. الغسيل أول ما يطلع بشيله بدخله في النشافة، يعني دي نشافة بس. فالأخت سألتني دي شنو شايفك بتشيل الهدوم طوالي بتطبقيها بتدخليها جوا الدولاب. لأنها دي هي بتنشف الهدوم. يلا يعني الهدوم بيطلع ناشفات عديل لما سخنات بيكونوا مرات، لأنه هي بتشتغل يعني بهوا سخن زي المروحة، هوا سخن بينشف الملابس. فمريحة شديد والله العظيم. بالذات الملابس اللي بيكونوا حقات الأطفال، الملابس الصعبة تنشف بتكون يعني قطن ولا فنايليات، بتكون يعني بيكونوا الملابس اللي بيكونوا تخينات ما بينشفوا بسهولة. فزي ديل بدخلهم حتى الجينز، مرات الجينز ما بينشف طوالي. فمهم انه زول يعرف ينشف ملابسه بطريقة كويسة، لأنه الملابس لما ما ينشفوا سريع وذات يقعدوا يومين 3 يوم يكونوا لسه لينات وريحتهم بتبقى كعبة وبيبقوا مكمكمات. فلازم يعني زول يشوف طريقة ينشف الملابس في نفس اليوم في نفس لحظة الغسيل ينشفن،
كده الملابس بتكون فريش وبتكون حلوة، حتى ما بتعمل تأثير للجلد. للناس اللي عندهم حساسيات طبعا ما بيتحملوا حاجة زي دي نهائي. وخصوصا الايامات دي يا جماعة طبعا عشان الجو صيف، الجو صيف، لكن في بريطانيا صيف. بريطانيا عندنا يعني الجو بيكون مرطب، بيكون حلو، الجو معتدل يعني ما سخن وما بارد. يلا لما الجو يكون بارد شديد انا بشغل الدفايات في البيت، بقوم بعمل شنو؟ بشور الملابس في الدفاية. الملابس لما نشورهم في الدفاية، الدفاية سخنة بينشفن. لكن لما يكون الجو هسي زي الايامات دي فالجو بيكون يعني ما حار، ما بارد شديد لدرجة أنا أشغل دفاية. الجو بيكون يعني عادي، أنت ممكن تكون قاعد لا مروحة لا مكيف لا دفاية، عادي، بس الزول يفتح الشباك كده يدخل له هواء، واحتمال يحتاج يتغطى بحاجة خفيفة، ملاية ولا كده. فما بقدر أشغل الدفايات، عشان كده ما حلقة طريقة أنشفهم. حتى لو شريتهم في الحديقة ما بينشفوا، عشان الجو زي ما قلت لكم يعني مش الشمس الحار اللي بتنشف ديك، الجو مغيم. فبس بقوم بشغلهم في النشافة بنشفهم وأتأكد من إنهم نشفوا. بتذكر زمان ابوي جاب لنا النشافة اللي بتمصر الهدوم، بتمصرهم شديد وبتلف بيهم ديك. لكن دي يعني حديثة شوية. بس بالذات ايام المدارس طبعا هم عندهم هدوم مدارس كتيرة، لكن برضو انا بحب مثلا في حاجة تكون يعني مميزة، في فساتين حقات لمورة بحس انهم احلى من التانيات وقماشتهم وخامتهم كده، فلما انت تغيرهم فستانين مع بعض بقوم بغسلهم. فطبعا طلعنا قلت لكم مع المغربية كده. ومرات كويس انه زول يكسر الروتين، يعني كل يوم بالفترة المسائية بنكون قاعدين بس نحضر تلفزيون، لا لا، احسن نطلع شوية نتمشى كده ونغير جو ونشم هوا ونكسر الروتين بتاع كل يوم ده. فطبعا يعني عشان البنات لسه صغار شديد، فعشان كده يعني قلت خلاص نمشي المول. المول يعني احسن مكان في المطاعم والبتاعة العشاء والحاجات الحلوة دي. يكبر شوية إن شاء الله ونمشي نكشر زينا وزي باقي الناس. لكن الإزعاج والكركبة وأغلبية الناس بيكونوا جايين يتعشوا، بيكونوا جايين أنيغين وسمحين وكده، فما عندنا طريقة معاهم. عشان كده قلت نمشي المول ده يعني براحتنا. مشينا التسكو، طبعا التسكو يكون فاتح طول اليوم. ولحد هنا وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى تكونوا استمتعتوا واستفدتوا. لحد ما نتلاقى مرة تانية، مع السلامة.